صباح الخير الغزالات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله vlog صغير غادي نشارك معكم نهاري كيفاش غادي يدوز. خليكم معايا، عيشوا معايا التفاصيل ديالو. من بعد ما مشيت للميغا مول درت شوية، خديت شي حويجات كانوا خاصيني للسفر. زدنا تغدينا في جهة المنال، كاين واحد المطعم تما كاينه زوين، الماكلة ديالو نقية والاثمنه ديالو مناسبة. دزت الكارفور اللي كاين في تماره، بانوا لي هادو زويونين بالنسبة للناس اللي كيبغيو يخرجوا هكا pique-nique ولا كيمشيو للبحر، زوينين للصيف ديال البلاستيك كينفعوا زوينين. هاد بالنسبة لهاد la soupline كتحمق، ماشي ديما تيكون فيها ال promotion، زوينة ريحتها كتبقى في الحويجات. دايرين promotion حتى في هاد الشامبوان، بزاف ديال البنات كيستعملوه وكيشكروه. هنا غادي نشارك معكم واحد الشامبوان sec spray بالنسبة للبنات اللي كيعانيو من الشعر الدهني، اللي مثلا كتغسلو اليوم في العشية كيتيدم ليها، يعني كيتيدم ليها بزاف. هذا غادي يهنيك من داك هكاك انك شعرك دغيا كيتيدم ليك، مجرد انك كترشيه على شعرك وكتمشطيه كيرجع شعرك بحال الا عاد غسلتيه. المهم انا les bons plans ولا شي حويجه بحال هكا غادي تفيدكم، فاكيد انا غادي نشاركها معكم. من بعد ما رجعت للدار تشهينا الرفيسه وقلت علاش لا ما نخرجوهاش للهواء الطلق وناكلوها تما كاينه مع العائلة، تجمعنا والحباب. دازت عشية زوينة بصراحة. فكرة زوينة انني درت الرفيسه في الهواء الطلق، لان الرفيسه ما كتكالش دابا في هذا الحال سخون في الدار، فكان زوينة بحال هكا نجمعوا الحباب والصحاب. شوف صور شنو صور؟ صورنا دايما انت. اختي يعطيك الله الصحة. بالصحة. ودابا تنذوقوها بعدا. لا لا باينة الريحة باينة. الجواب باين من عنوانه. بدون جاي. وهنا سالا نهاري معاكم، كنتمنى فيديو اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. شكرا بزاف على الدعم ديالكم والتشجيعات، والناس الجداد مرحبا بكم والف مرحبا. العائلة ديالنا غدا وكتكبر. الصراحة العدد بالنسبة ليا كيجيني كبير لانه عدد حقيقي. الصراحة شكرا بزاف في هذا الظرف ديال شهر واسبوع قدرت انني نوصل لهذا العدد، فهذه شي حاجة اللي هي كبيرة بالنسبة ليا. شكرا بزاف على الثقة ديالكم، كنتمنى انني ديما نبقى عند حسن الظن ديالكم. شكرا على حسن المتابعة، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.